السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو صحتكم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم فيديو جديد. اليوم حلقتنا تحكي عن الطيور، كيف تجلد الطير يمك، يعني ابد ما يروح وهاي، ابد ما يروح. هسه اسوي لكم اياها. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وفعل الجرس على مود يوصلك كل جديد، واي شيء تحتاجونه كتبوه بالتعاليق واحنا راح نبدا ان شاء الله. يلا شباب رجعنا لكم. الطير إذا تريدون يجلد عندكم أبد ما يروح، لازم تزوجونه. الزوجة تجيب له حلة وقفص وتخليه بيهن لمدة يوم أو 3 أيام. طلعين من القفص أكيد راح يزوج وطلعه وطيره شكله 3 أيام زوجه وطيره، وبعد أبد ما يروح من عندك. هي ماكو غير هاي الطريقة تجلد الطير. أبد ما تلقون غير هاي الطريقة اللي تجلد الطير عليك على السطح. وإذا زوجته وكملت دوشر على السطح يوم، ثاني يوم وبطير بيه. بعد هاي كل شي ما عليه، حتى لو ما مبيضة نثيته موجودة نثيته ومطيرة بعد ماكو. بعد هاي يعني هي هاي الطريقة مضمونة 100%. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على مود يوصلكم كل جديد ان شاء الله. باي باي.